السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وفي اتم الصحة والعافية. اليوم مع فيديو جديد من داخل بيم فيه جديد العروض بالنسبة للمواد الغذائية ومواد التنظيف. عروض يوم الثلاثاء 1 ديسمبر، العروض وطنية في المغرب كامل. كتحط السلعة هكا في بعض فروع بيم على بكري، يعني كتنزل نهار اثنين. نصليو على رسول الله كاملين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. غنبداو ان شاء الله بسم الله بالفروماج. كاين هذا حجم اقتصادي le fondant ضمن عروض 3 96 قطعه مثلثة. بالنسبة للثمن جايب 55 درهم، حجم اقتصادي. هذا حتى هو حجم عائلي واقتصادي 96 قطعه، زايد على الاول ب 10 دراهم، هذا كيبقى ب 65 درهم. هاد la sauce اللي كتكون حارة ب 13 درهم. كاينه هاد القرعة هادي عند بيم ديال الزاج، وغتجي وحده اخرى ب 20 درهم، ناقصه عليها الثمن. هي هادي فيها 150 مليلتر. ندوز معاكم الاتاي السلطان شعره 19 درهم، هادي الوزن ديالها 200 غرام. ومن بين الجديد اللي كاين عند بيم هو هاد اتاي هذا. هاد الطماطم المعلبه 22 درهم، الوزن 830 غرام. وصلتوا حتى لهنا ما تنساونيش من لايكاتكم وتعليقكم الطيبة. شكرا بزاف على التعليق واللايكات. هنا وصلت معكم لهاد ال gel douche الجديد عند بيم 15 درهم الثمن ديالو. هذا l'aloe vera هو اللي جديد، ولكن راه كاينين روايح اخرين فيه. من بين الجديد ايضا هنا معنا pack ديال هاد القهوة د لافازا في جوج د الباكيات، مازال ما حاطينش عليه الثمن حيت جديد، راه يلاه دخل عند بيم. ضمن عروض يوم الثلاثاء ايضا كاين هاد الصابون السائل ديال الطاوس ومعقم في نفس الوقت 15 درهم. هذا 470 مليلتر، وكاين واحد حتى هو نفس الفعالية ديالو ب 14 درهم. هذا حتى هو صابون سائل ديال اليدين ومعقم في نفس الوقت. كاين هاد الصابون السائل هذا فيه بزاف ديال الروايح، كاين ديال ال citron، كاين ديال ال fraise، المهم هنايا ديال الريحة د l'avocat. ها هما هنا 4 الاختيارات ديال الكوك، هادو دايرين 12 درهم ونص. عندهم بزاف د الاختيار في السائل ديال تنظيف اليدين. كاين هذا ب 13 درهم حتى هو معقم ومنظف. هاد المجموعة ديال الشامبوان حتى هي غتلقاوها 30 ان شاء الله. كاين ديال البيض وكاين ديال الغسول الصغير والكبير ديالو، الثمن 30 درهم. وكاين هذا ديال الغسول حتى هو بالنسبة للمجموعات، وكاين اللي كيتباع بوحدو، كل واحد خاص بنوعيه الشعر معينة. 23 درهم هذا، فيه ديال الشعر المصبوغ، فيه الشعر العادي، المهم راهم كاتبين عليه اي حاجة بغيتو، الشعر المجعد. وهادو هما الاختيارات اللي كاينين. مجموعة جديدة ايضا ديال التنظيف، كاين هنايا السائل تنظيف ومعطر الارضية من عند اوني، مجموعة كاملة ديال اوني، وكاين ال produit ديال البوطه وسائل تنظيف الاواني. هذا pack جديد غتلقاو حتى هو عند بيم. هنا مجموعة صغيرة دايرة 20 درهم، يعني كيحسبوا القرعة 10 دراهم. معطر ديال الارضية كيديروا جوج، كل واحد بريحه مختلفة. وغيكون ايضا ضمن عروض يوم الثلاثاء ان شاء الله. هما هادو فيهم بزاف ديال الرويحات. معطر ومنظف الارضية ديال ماكسيس برائحه العود داير 12 درهم، الناس اللي كيبغيو ريحه العود. هذا خل منظف ومعقم في نفس الوقت، تنظفوا به الثلاجة، آلة التصبين، البوطه، ال potager، اي حاجة. وحتى القياس اللي فيه راه مزيان، فيه يطرو داير 10 دراهم. مجموعة جديدة غتكون ان شاء الله حتى هي هذه pack فيه 3 ديال صابون تنظيف الاواني سائل من عند ميو، فيه جوج د الحامض وحده د الخزامه. بالنسبة لهاد ال pack هذا دايرين ليه 25 درهم ونص. هاد جافيل الاقتصادي عند بيم كلوريل داير 19 درهم، فيه 5 لتر، كيدي معاكم مده طويلة وكيتقداو الناس بزاف من عند بيم. هاد ال pack داير 35 درهم، فيه ال déboucheur وفيه ال produit ديال التنظيف د الحمامات. مجموعة جديدة ماشي ديال هاد الثلاث ولكن جديدة حتى هي عندهم، وغتلقاوهم باقين. هاد المجموعة هادي ديال التنظيف الزجاج، الماء الزاج دايرة 12 درهم، كل قرعه فيها 500 مليلتر. هذا منظف ومعطر د الارضية من عند فوم، فيه بزاف د الروايح ب20 درهم، البيدو فيه 5 يطرو حتى هو اقتصادي. وبغيت نذكركم بهاد ال solde اللي كاين في هاد السائل ديال تنظيف اليدين، راه باقي مصولدين ودائما كنلقى بقاو غير جوج حبات ولا ثلاثة، كان ب 16 درهم كيبقى ب 11 درهم حاليا. وبالنسبة للناس اللي كيسولوا على الثمن ديال ABC، مع الثمن ديالو طالع نازل، راه 9 الكيلو ب 100 درهم ديال الخزامه. هذا الزيت الجديدة ديال زيت العود اللي عند بيم هي هذه، الزيت غلات بزاف، هذا لتر ب 85 درهم. هذا pack جديد الثمن ديالو 26 درهم، فيه وحده ديال اللانشون وفيه الكاشير. هاد ال pack ديال papier toilette اعزكم الله 43 درهم، 12 rouleau. هاد الكبسولات كيبقاو دابا ب50 درهم، الخاصين بآلة تنظيف الاواني. هاد ال sachet فيها 50 capsules. رجع هاد الحجم الكبير في الموتزاريلا، هاد ال bloc فيه كيلو ديال غاستروميكس ب 59 درهم. باقين مع الجديد، ولا وصلتوا حتى لهنا ديروا واحد ال like الفيديو باش يستافدوا منه بزاف ديال الناس. شكرا على لايكاتكم. 19 درهم. واخيرا جابوا البالميه عند بيم، ما عرفتش المذاق ديالها كيفاش داير، اللي جربها يفيدنا. كاين هاد ال galette ب 9 دراهم، كاين هنا 5 د الباكيات. ومن بين الجديد هي هاد الباسطه هادي، في بزاف ديال المذاقات، يكون فيها شي 5 ولا 6 د المذاقات، كل وحده فيها لداخل 5. هنا كنوريكم المذاقات اللي عندهم. حتى هي هادي ب9 دراهم. وكاين هذا جديد داير 13 درهم، الشكل ديالو هو اللي كاين هنا في l'emballage على برا، كاين 5 د الوحيدات للداخل. هاد البسكوي ديال ديو ب 16 درهم، هذا راه مصغر، راه نقصوا ليه الحجم ديالو. هاد ال sachet ديال السكر glacé ب5 درهم فاصلة 45 سنتيم، نص كيلو اللي هي 500 غرام. هاد ال sachet ديال الفينو ديال نور الدار ب11 درهم ونص، الفينو ديالهم زوين هاد النوعية هادي وانا مجرباه. وبالنسبة للسميده ديال نور الدار نيت ب 12 درهم، حتى هي هاد ال sachet فيها كيلو. بقى لنا الحليب هذا ب5 درهم فاصلة 30 سنتيم، 500 مليلتر. هذا هو الاخر د الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم وشفتوا العروض والجديد اللي كاين حاليا عند بيم. شكرا بزاف على المشاهدة، التعاليق الطيبة واللايكات، وما تنساونيش من دعواتكم، وان شاء الله نتلاقى معكم في فيديو جديد ونخليكم في امان الله.